الله اكبر. درعا 4/7/2013، حالة الحلقة جراء سقوط قذيفة. الله اكبر. درعا 4، درعا 4، 7/3/2013، حالة الحلقة بين الاهالي جراء القصف العنيف على البلدة. الله اكبر، الله اكبر. جرحى بعد؟ الله اكبر. جرحى؟ ما بعرف، ما بعرف، بس ما بعرف شو اللي نزل يا زلمة.